يلا بينا دلوقتي بقى نكمل الجزء اللي بعد كده. هنتكلم فيه عن المستات اللي هي شوية فيها طبع فاكهي، يعني فروتي سويتي، الكلام ده، يعني هي بتبقى مسكرة شوية. يعني أول حاجة هنتكلم عنها خالص وهو من اللاينات الجديدة، أو مش من الجديدة، يعني ده الشكل اللي معايا الجديد، بس هو من اللاينات اللي كانت معروفة قبل كده وكانت بتنزل دايما بس بشكل مختلف، اللي هو ستروبري باوند كيك، اللي هو ده. طبعا الباكج بتاعها تحفة تحفة. طيب بصوا، ستروبري باوند كيك ده أنا مخلصاه يمكن لحد هنا على حاجة، تمام، وكده كده عندي واحد منه تاني. ده من الحاجات بقى اللي تقيلة، من الحاجات التقيلة الحلوة. دي عبارة عن كيكة فراولة بالظبط كده، يعني هي عبارة عن كب كيك فراولة، عبارة بالظبط عن هي عبارة عن أو مكوناتها فاكهة، وفيها فانيليا وفيها فراولة وكريمة مخفوقة وكب كيك. هو ده اللي يعني فراولة نضرة وكريمة مخفوقة، يعني عبارة عن أكن بالظبط كده في كيكة لسه طالعة من الفرن كده بالفراولة. أنا مش من النوع اللي بحب الحاجات دي، بس بجد ده من الحاجات التحفة اللي هتعجب بنات كتير أوي أوي. يعني الحلو في المستد إن هو ثابت أوي أوي، ريحته من الحاجات الثابتة جدا، من الحاجات الجميلة اللي ريحتها حلوة وبالنسبة لي ريحتها مختلفة، وأنا عشان بحب الحاجات اللي فيها فراولة فريحتها عجباني أوي. تعالوا نتكلم بعد كده عن مست معروف من زمان، ومن الحاجات البيست سيلر عندهم بتنزل على طول ما بتخلصش، تمام. انا عندي منه الحجم الصغير والحجم الكبير، اللي هو 1000 ويشز ده، تمام. ده الشكل القديم. الشكل الجديد لونه بينك شويه، تمام. هو كده انا كنت جايباه عشان احطه معايا بصراحه في برضه في الشنطه، عشان الاحجام الصغيره دي بتبقى حلوه انها تتحط في الشنطه. طيب 1000 ويشز معروفه من فتره كبيره، ومن الحاجات اللي بتنزل على طول، من الحاجات اللي الناس بتطلبها دايما. عباره عن فيها فيها فروت، فيها سويت، فيها زهرة زي زهرة اللوز، فيها شمبانيا، فيها حمضيات، وفيها عنبر. وده من العنبر والحاجات دي بخليها من الحاجات التقيلة، ففيها عنبر وفيها خشب الصندل وفيها مسك، فدول من الحاجات اللي مخليه المست ده من المستات التقيلة الثابتة. يعني المست ده تحفة، ناس كتير بتحبه، يعني من السيف سايد شوية، يعني مش مغامر، حلو جدا، ريحته حلوة جدا، ثابتة جدا، ومن الحاجات اللي دايما كانت بتنزل وعليها طلب كتير، فده من الحاجات برضو الحلوة. تعالوا نتكلم على كده بعد كده على لاين برضو كان موجود من فترة، و ابتدى يختفي شوية، بعد كده رجع تاني، ولسه نازل أظن ستور مصر لسه قريب، بس كان بيتباع برا. يعني أنا ده كنت جايباه برضو من برا، يعني اللي هو ده بينك شيفون، تحفة تحفة. بينك شيفون ده يعني حلو جدا، مكوناته كتيرة قوي، فمخليه ان هو مست تقيل بالنسبه لي، ثباته حلو قوي. فهو عباره عن فاكهه وفيها فانيليا وفيها سويت، فيها زهور زي زهر جوز الهند، وفيها اخشاب، وفيها زهور بيضة. طيب الفاكهه اللي فيها زي الخوخ، كمثرى، يوسفي، توت بري، زهرة التفاح، فيها الياسمين، وفيها فانيليا، فيها جوز الهند، وفيها الأوركيد، وفيها المسك وخشب الصندل، وده برضه من الحاجات اللي بخليها من المستات التقيلة اللي ريحتها ثابتة.
ريحتها بصراحة تحفة تحفة تحفة. دي من الحاجات اللي ريحتها حلوة جدا جدا، وطبعا انا مستخدماها حبة حلوين يعني. تمام، فدي بجد من الحاجات الحلوة قوي وهتعجب بنات كتير جدا. تعالى نتكلم بعد كده عن الميست اللي طبعا بينزل من فترة طويلة، بينزل دايما عندهم، ما بيتقطعش، اظن ما بيتقطعش يعني من عندهم، اللي هو الميست ده اللي اسمه فوريفر ريد. تمام، فوريفر ريد ده ريحته حلوة قوي، من الحاجات اللي ريحتها حلوة قوي. عبارة برضو عن فيه أخشاب وفيه فاكهة وفيه فانيليا وفيه زهور وفيه حمضيات، فيه خوخ ورمان وتفاح، فيه مارشميلو، فيه بلوط. ده من الحاجات ريحتها حلوة قوي، ريحتها حلوة قوي، بس ثباته يعني مش أثبت حاجة في الحاجات اللي أنا قلت عليها إن هي ثابتة. ثباته مش قد كده أو مش قوي قوي، بس من الحاجات اللي ريحتها حلوة قوي قوي قوي. وصوا عليها كده يعني، الباكج بتاعته شكله شيك قوي وجميل، وتنفع للعرايس برضو، من الحاجات اللي تنفع للعرايس، فده برضو من الحاجات اللي بالنسبة لي مفضلاتي. تعالى نتكلم بعد كده عن الماست ده اللي هو اسمه سويت بي. سويت بي انا جبته بسبب ان الكاندل بتاعته تحفة يعني. الكاندل بتاعته من الكاندلز اللي ريحتها حلوة، الفواحة اللي بتسيب في المكان ريحة كويسة وجامدة، وبالنسبة لي عجبتني قوي. انا كده كده هعمل فيديو عن الكاندلز اللي استخدمتها وروايحهم ايه، او اللي انا جبتهم. طيب دي ريحتها حلوة برضو، ريحتها شيكة، عبارة عن فيها خوخ وفيها برجموت وفيها تفاح احمر. واول ريحة بالنسبة لي ظهرت هي ريحة التفاح، وفيها يوسفي وفيها برتقال وفيها مشمش وفيها مسك وفيها اخشاب، فده برضو مخليها شوية ان هي فيها ريحة تقيلة، بس برضو ثباتها زي فوريفر ريد كده، مش الثبات القوي، او بالنسبة لي انا مش ثباتها قوي. بس دي من الحاجات برضو الحلوة اللي بالنسبة لي فريش، صيفي صيفي، صبحية كده، سويت بي هيبقى حلو. طيب من الحاجات الجديدة بالنسبة لي جديدة، أنا أول مرة استخدمها، بس من الحاجات القديمة اللي كانت بتنزل من فترة من بدري يعني، اللي هو الماست ده اللي هو اسمه فيلفت شوجر. فيلفت شوجر أنا من الحاجات اللي كنت خايفة بصراحة استخدمها، لأن هي كانوا بيقولوا عليها مسكرة قوي، وانا من الناس اللي كنت حاسه ان انا مش بحب الحاجه المسكره قوي، او بحب الحاجه التقيله الاخشابي شويه. بس لما قريت عنها يعني حسيتها ان هي حلوه، بسبب ان انا لقيت برضو فيها مكون من المكون اللي بحبه. ريحته جميله، ريحته حلوه وشيك بصراحه. وانا بصوا لسه بصراحه مستخدمتهوش قوي، لاني كنت لسه من الحاجات اللي كنت جايباها. فدي عبارة عن فيها ورود وفراولة وفيها سكر وبرقوق ومسك وياسمين. فطبعا انتوا عارفين انا جبتها عشان فيها فراولة وفيها مسك، فالفراولة والمسك من الحاجات اللي في اي مسك بالنسبة لي انا بتشدني. ريحته حلوة قوي، ريحته حلوة قوي، وبيقولوا ثباته حلو قوي. انا بصراحة لسه مجربتوش ثباته لحد دلوقتي، هو لسه يدوبك انا عملت بس منه اللي هي عشان ريحته ايه. فده برضو من الحاجات اللي اظن ان هي هتبقى من الحاجات اللي انا بحب ان انا استخدمها. طيب تعالى نتكلم بعد كده عن الميست اللي بعده، اللي اسمه الميست ده من الحاجات برضو القديمة اللي عندهم، اسمه باريس. وانا ما كنتش استخدمت باريس، يعني ما كنتش لاقياه في الستور هنا او بتاع، فلحد ما حبيت ان انا اجربه واجيبه.
ده برفيوم حاجة كده فخمة، فعلا. مش يعني مش اللي هي حاجة، مش عارفة، مش حاسة ان انا شميت حاجة مثلا منهم شبهها يعني. هي برضو مكوناته كتيرة، ودي اللي خلاني ان انا احب اجربها. هو عبارة عن فيه زهور وفيه فانيليا وفيه حمضيات وفيه شامبانيا وفيه توابل، وطبعا في فراولة، في شامبانيا، فيها تفاح، فيها خوخ، في ياسمين وفانيليا ومسك، جوز هند وعنبر وخشب الصندل. انا ما بحبش جوز الهند، بس طبعا كل ان هو يبقى فيه فراولة وفيه خشب الصندل وفيه مسك وفيه فانيليا، فانا حبيت ان انا اجيبه، وكان بالنسبة لي اختيار من الاختيارات الموفقة قوي. بس انا عشان انا لسه بخلص اللي عندي فلسه ما استخدمتش ده. بس ده طبعا هتلاقي فيه ناس كتير جدا مستخدمة، فده لو لقيته حلو قوي جرب، جميل جميل. اخر بقى حاجة عندي، وده بقاله فترة بس انا مش بستخدمه كتير لانه بالنسبة لي ريحته يعني حسيتها ان هي كانت بتبقى لازم شتا قوي، اللي هو البراون شوجر ده. ما اظنش ان هو هيبقى بينزل دلوقتي، لان انا كنت جايباه من فترة كبيرة قوي يعني وكنت شايلاه. البراون شوجر ده حاجة كده تقيلة، حاجة تحس فعلا ان انتوا في شتا، حتى الرسومات بتاعت الباكج بتاعته تحس ان انتوا كده لا في شتا في سقعة. هو في عبارة عن في اخشاب، في كراميل وفي فانيليا، في جوز هند، في في تين، في باشن فروت، وخوخ، برجموت، فانيليا وياسمين وكراميل وعنبر ومسك. فده بالنسبة لي من المستات التقيلة، بس المست ده مش من مفضلاتي قوي، لاني ريحة جوز، انا شم ريحة جوز الهند فيه قوية. اكتر حاجة مسيطرة عليه هي ريحة جوز الهند. انا كل ما افتحه واشمه انا احس بريحة جوز الهند الطاغية عليه، مع اني هو فيه مسك وفيه عنبر وفيه فانيليا وفيه ياسمين وفيه برجموت، بس اكتر حاجة بالنسبة لي انا بشمها فيه جوز الهند. معرفش ليه جوز الهند بالنسبة لي ريحته قوية قوي، وانا من الناس اللي ماليش قوي بجوز الهند، فمش دايما بحط منه، فعشان كده مش مستخدمة منه كتير. يعني بحط كل فين وفين، وممكن استخدم مع حاجة تانية فما برشش منه كتير. فده ما اظنش ان انا من الحاجات اللي انا حبيتها بسبب ان ريحة جوز الهند طاغية فيه وقوية. انما البنات اللي بيحبوا جوز الهند ده هيرشحه لهم بقوة، هيحبوه. وكده بخلصنا المجموعة اللي بعد كده، اللي هي المستات الفروتي سويتي. ولو سألتوني على مفضلاتي في المجموعة دي هقول لكم معظمها بصراحة. يعني اكتر حاجة عجبتني فيها وخلصتها في وقت قياسي هو الستروبري باوند كيك دي، تمام. و البينك شيفون دي حلوة جدا جدا، من الحاجات اللي عجبتني قوي. فوريفر ريد من الحاجات برضو اللي ما كنتش متخيلة ان انا هحبها بالطريقة دي، لان انا في الاول جبتها وما عجبتنيش وركنتها فترة طويلة، ما رضيتش ان انا استخدمها لاني حسيت انها مش ذوقي. بعد كده لما رجعت شميتها تاني بعد فترة لقيت ريحتها تحفة، عجبتني قوي. وطبعا الثاوزند ويشز وباريس. بس انا بالنسبه لي ممكن افضل اكتر حاجه الستروبري باوند كيك. اظن ان انا مش هقطعها لاني انا ما شميتش حاجه بنفس الريحه دي. يعني بينك شفون حلو بصراحه. معظم الحاجات الفروتي السويتي عجباني جدا، او معظم الحاجات اللي استخدمتها في الفيديو ده او في المجموعه دي اللي هي سويتي معظمها بحبها قوي. الحاجات اللي مش هحب ان انا اجربها تاني هي ممكن البراون شوجر، بس ممكن اللي ما اجربهاش تاني لان ريحتها بالنسبه لي قويه عشان فيها جوز الهند وانا ما بحبش جوز الهند. بس غير كده احنا كده خلصنا المجموعه دي. يا
رب تكونوا بقى استفدتوا منها في حاجه، وقولوا لي لو انتوا في حاجات مفضلاكم في الحاجات دي، يا ريت تكتبوا لي.